الله على الشيطان. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زين. وياكم ايفر، مجيب لكم مقطع جديد. للي متابعني على الانستغرام ممكن يعرف انا ايش بيه وليش تعبر وجهي مقلوبه، الخلقة مقلوبه. طبعا هذا حكي يخص ال game، بس للي ما يريد يسمع الحكي خلي يقدم هاي الدقيقة حتطلع على الشاشه. طبعا شباب، شفت ببداية الفيديو اني كاتل 30 لاعب، سالفة وين؟ فقاعد دا اصور بوقت كلش كلش قليل لانه عندي مشاكل لازم احلها. فبالمقابل مثل ما تعرفون انه من اصور لازم اصور على السريع حتى ارجع لمشاكلي وحتى اسوي مونتاج وحتى انشر، ومثل ما تعرفون المتابعين مالتي هسه انتم اللي مو اخواني قاعد انشر يوميا. المهم، فاذا تلاحظون بالفترة الاخيرة قاعد انزل كل game لان قلت لكم مضغوط بهاي الفتره. فشنو صار؟ كل ما اريد انزل game، دا اصور لكم game حلو، يقتلني هكر يخرب علي المقطع، ما ادري شنو ما ادري شنو. هاي المرة لا هاكر ولا شيء، اني فاتح التصوير قاعد العب game على امل ان اجيب لكم game حلو. لعبت game 2 3 4، game كلش حلو بس مثل بين موتات سخيفه، هكر، موته glitch، خطا من اللعبه، ما ادري شنو. ال game اللي وراه قتلت بيه 30، game كلش حلو. تخيلوا بديتها اني شايل سهم، سهم قاعد اقتل العالم بالسهم. وراها خلصت التصوير اكتشفت انه اني دايس الدقمه مال التصوير وموقفها، شلون ما ادري موقف التصوير. هسه ممكن اغلبكم يقول لي ها كذاب، بس مجرد تقول ها اني الكاتل 30 وانت كله كذب. فهاي الصور مبينة قدامكم، اذا تشوفون انه اني فعلا كاتل 30. وصراحة تعبت كلش على المقطع بهذا ال game يعني، بس بالنهاية اكتشفت انه ما دا اصور. واللي يسأل زين انت اكتشفت ما دا تصور، زين شنو خالد بداية المقطع هاي؟ ورا فترة اكتشفت انه ما دا اصور، فلحقت انه اسوي حركة يمي بالحاسب، اللي يستعمل حاسب ممكن يعرفها، انه ارجع اخر 5 دقائق او هيجي، ورجعت اخر دقائق وبس لحقت على اللحظة اللي دا افرح بيها بالفوز على اساس وخلاص. هذا كل بصراحة شغلة كلش تخر لانه كنت سهران وتعبان. يعني تخيلوا انا من الساعة 12 قاعد دا اصور، الساعة 12 بالليل. هسه شو تتوقعون بيش الساعة؟ من الساعة 12 للساعة 8، 8 ساعات قاعد اصور. المهم، ال game اللي صورته اللي بعده، بعد القهر اللي انقهرته، دخلت game وصورت game حلو كلش، كتلاته قريبة من 30. انتوا شوفوا الكتلات ايش قد حزروا. game كلش حلو، طبعا كتلاته فوق ال 25 حتى اوضح لكم الموضوع. ولا تنسوا ال like والاشتراك، وبس خليكم من المقطع. ما اجيب سيارة. تعال بابا، ترى انا ما عندي دم بعد. هاي مو صعب. ايم قاعد لي ورا. يباكم ذاك. رمانة رمانة رمانة. شايفه. ولا رمانة. اصعد السيارة، اصعد السيارة، اصعد السيارة شباب. لك لا شنو، لا مو وقتش. واحد هذا واحد. يعني انا فات. يباكم مو. صعد بالسيارة، صعد بالسيارة. هو انا لاقي يمي شدة، انا اقدر اشوف. وصل مشي. اكو واحد يمكن بهذا المربع، دير بالكم. لا والله مو هنا. بنزين خانة اعتقد. اي صوت اكو صوت. شي رابعهم وين؟ جاهم صاحبهم جاهم. bot ترى البيت هم واحد. اي اكو اكثر من bot، هذول لازم اخذ البوتات. احمد دير بالك، احمد دير بالك. زين ما عليك. اشتيلك. حيصعد البيت، حيصعد البيت. هذا بالطابق الثاني. حبشته واحد وياي، حبشته واحد وياي. خشيت انا الجو خايف ينزل. ايدك بطل. حلوة. ماكو حد؟ الست bot. وشينكي على طريق الطيارة، مستحيل ما بيها احد يعني. صوت. okay جيب لنا السيارة احمد وياي. فوق 4. هو 4 6 عنده، دير بالكم صوت هنا. هو صوت دير بالك. okay Enemies ahead. ذاك واحد. okay شفته. بس واحد يصير يمي، بس واحد يصير يمي هسه اشوفكم تصوير. ما طلع عني. انقلب. واحد صار بسيارة، واحد صار بسيارة طفر. اوه تراك ذا ولا تراك. دقيقة هذا واحد. وين؟ هنا يجي ورا هاي التلة صار. هاي انا ولد. اوه نعم. خلص عايش شاجور كامل ولا طلقة بي. لا مو ولا طلقة بي، دمه يعني كلش قليل. حابسنا بس خليكم بظهري. انا هاي خرب عرضك مكمبر. ها نور. لا صار قبالي. مكمبرين يمي ما عليك، هاي شبيك؟ اوه ياتي. هذا بس اخذ لكم كفر هنا أنا بالتله يم ذني البيوت. شمرت رمانة يهم، دير بالك. شو مالك الباب؟ دير بالك. ايهم بالبيت. اي صوت. حيو سعودي مو؟ طيارتي والله ما ادري. يا بالبيت سيارة طيارة سيارة. اي سيارة طابق، انا دير بالكم. طابق الجو شفته. اي على كيفكم شوي. يابا. دير بالك ترى لعبة مو صاحي. يابا خوي يمكن اكثر. اي انا خاطر ضربني. اي لعبة مو صاحي ترى دير بالك. من رمانك الله بصفنا شمالنا بصفنا. الله. تعال من هنا. هذا واحد. دمجته كلش هواية فلت. هذا واحد هنا. دير بالك احمد ارجع. غلط احمد ارجع. وقعت واحد. احمد ارجع. وشنو خوي؟ ارجع. لا هكري. اوف. بس واحد وقع. جوا شفت واحد يركض جوا. خليه. اي انا طلع من ذاك الباب يمكن. هذا الجوج ما ادري شنو. كل لا عليك كتله. وحش. اخ يابا رقصت وياها رقص ختينان صارت. ولكن يمكن ذولي بالبيت. دقيقة. اي بالبيت شفت واحد. اعتقد اكو واحد بالبيت. شفت واحد من ورا. اي ذاك هو. اقعد. ايوه ما ادري شلون قتلته بالقوة والله. تدميج مالتي. او دير بالك لانه ايوه بذاك ابو الكاتب من ورانا. يعني تيجي هنا ايش شمر قنبلة. اذا فاتت القنبلة قتلتهم. بقى واحد تعال يا حبش ليه؟ كان واحد من ذيك الجهة يضرب. اي عندك كاتب معاومي. اتركوا لي. اي شايفه. وينه؟ هنا اوكي. قتل ورا الشجرة. خلوه. واحدة بقى بس هذا. هاي الشجرة؟ ايه خلوه. GG. عشت ايدك دمشت اني. عشت ايدك دمشته. كنت كلش قريب. حتى عيد اللقطة كلش قريب.